النهارده في مجموعة من القرارات والأحداث الرياضية المختلفة اللي حصلت، اللي تخص الزمالك وتخص كهربا وتخص بيراميدز. النهارده أول حاجة هتكلم عليها هي موضوع كهربا. كهربا كان المفروض إن فوائد المبلغ اللي هو بيدفعها كانت 5%، يعني هو المفروض عليه غرامة مثلا 100 جنيه للزمالك، لما بيتأخر بيدفع 5%، يعني بيدفع 5 جنيه. تمام؟ النهارده بقى لجنة الانضباط في الفيفا أصدرت قرار. إيه القرار؟ إن اللي هيتأخر في سداد الغرامات اللي عليه الفايدة هتبقى 18%. ودي مصيبة بالنسبة للكهرباء، مصيبة بالنسبة للكهرباء، لأن هو كده المبلغ بتاعه هيعدي ال 100 مليون مرتاح. الغرامة اللي المفروض يدفعها نادي الزمالك هتعدي ال 100 مليون جنيه. وهنا أحب يعني أوجه تحياتي للمحامي بتاع كهرباء اللي قال إحنا بنأخر دفع الفلوس بتاعت الزمالك عشان ناخد فوائد على المبلغ. طب ادفع يا حبيبي بقى 18%. ادفع يا عم المحامي بتاع كهرباء 18% على اصل المبلغ. انت كده لبست كهرباء في اكتر من 100 مليون جنيه غرامه لنادي الزمالك. نصيحتي ليك يا كهرباء، ادفع في اسرع ما يمكن، ادفع والحق نفسك، لان انت كده حياتك الكرويه وحياتك المهنيه بتتدمر وانت محلك سر، مش عارف كل اللي وعدوك بيه ضحكوا عليك. وشوف انت وصلت لفين دلوقتي. انت فاضل لك شهر كمان وهيتم ايقافك تماما، مش هتلعب كوره ولا هتلمسها. نصيحتي ليك، انت لعيب كبير، ادفع فلوس الغرامه بتاعت الزمالك وربنا يوفقك. تاني حاجه برضو عايز اتكلم عليها، ان الفيفا النهارده اصدرت قرار بخصوص الزمالك. تم منع الزمالك من قيد لاعبين 3 فترات. طب ايه السبب؟ السبب هو مفروض ان النادي الافريقي التونسي ليه حقوق رعايه بخصوص سيف الجزيري لاعب الزمالك. للاسف الزمالك ما دفعش الفلوس بتاعه حقوق الرعايه للنادي الافريقي، وبالتالي طلعت عليه غرامه حوالي 800,000 او 900,000 جنيه تقريبا. فانا بطلب من يعني المسؤولين عن نادي الزمالك يدفعوا المبلغ عشان يتم فتح القيد، لان ال3 فترات قيد هيتمنع منهم الزمالك من قيد لاعبين جداد. ده يعني فتره طويله، فارجو ان الزمالك على طول يتصرف ويحاول يدفع المبلغ ده عشان القيد يتفتح، ميبقاش فيه اي مشاكل. في برضه نقطه عايز اتكلم عليها في منتهى الاهميه، وهي حل مجلس اداره نادي الزمالك. انا قلت في فيديو قبل كده ان الاداره الحاليه يعني بترفض قرار وزاره الشباب والرياضه بتعيين قائم باعمال رئيس مجلس الاداره، وان اللي بيعمله الجمعيه العموميه الحاليه او بيعملوا مجلس الاداره الحالي لمجلس نادي الزمالك داخلين في سكه ان الوزاره هتضطر ان هي تحل مجلس اداره نادي الزمالك، وهنا الدنيا هتبوظ خالص. فانا باكد تاني يا جماعه يا اعضاء مجلس الاداره، خلي انتمائكم لنادي الزمالك وجماهير نادي الزمالك، للكيان مش لاشخاص. وعينوا حد قائم بالاعمال عشان الامور تمشي والدنيا تمشي، عشان المجلس بتاعكم ما يتحلش والزمالك يدخل في متاهه احنا في غنى عنها. اخر حاجه هتكلم عليها النهارده وهي ماتش الزمالك وبيراميدز. ماتش الزمالك وبيراميدز انتهى بالتعادل السلبي بين الفريقين 0-0، مش حد عرف يجيب جون في التاني. عايز اقول ان الماتش كان متوازن جدا، والاثنين مديرين فنيين فيريرا وباتشيكو كانوا حافظين بعض وحافظين اللعيبه من الناحيتين ومقفلين اللعبه قوي، فما فيش حد عارف يتنفس. واللي كان هيفوز اللي كان هيخطف جون، ومحدش من الفريق عرف يخطف جون، والماتش خلص بالتعادل. بس عايز اقول مجموعه من التعليقات بالنسبه للماتش. اول حاجه، يعني انا من وجهه نظري مصطفى شلبي خامته كويسه، بس لازم بعد ما يرقص حد يعرفه ان هو لازم يرفع مظبوط، يباصي في الصندوق مظبوط. هو بيلعب وبيرقص ويجري وبعد كده يباصي بره بعيد خالص عن الصندوق، وبالتالي طب مين اللي هيقابل الكره وهيجيب جول؟ مصطفى شلبي اللي خامته كويسه وبدا يلعب وبدا ياخد ثقه تاني، بس محتاج حد يظبطه.
سيف الجزيري عنده مشكله، مش حاسه انه بيقاتل، مش حاسس انه بيكافح، هو بيلعب وخلاص. بالتالي مستواه زي ما هو عادي. انا شايف ان ناصر منسي لما نزل مكانه يعني كان في حركه شويه، حاسس ان ناصر منسي عايز يعمل حاجه للفريق، فيعني يا ريت ندي لناصر منسي فرصه، نديله فرصه يلعب، يمكن يجيبه، يمكن الدنيا تتحسن معاه. برضو من الناس اللي انا عايز اعلق عليها المسلوسي. هو المسلوسي دفاعيا معقول، مش هو الاحسن حاجه بس معقول، لكن هجوميا سيء، يعني ما بيعرفش يرفع، ما بيعرفش يتحرك على فكره. يعني في كذا كوره يعني احمد زيزو مستنين يجري عشان يبصيله، المسلوسي واقف ورا، فالمسلوسي مش هو احسن حاجه. فلو وصلنا الاختيار ان نختار المسلوسي ولا نجيب حد تاني، لو في حد تاني يا ريت يبقى في حد تاني. انت بتقول ايه؟ انا بقول كده، ده وجهه نظري. مسلوسي لا، مش احسن حاجه، قد يكون دفاعيا معقول لكن هجوميا سيء. لازم اللي بيلعب باك ده يعرف يدافع ويعرف يهاجم، زي احمد فتوح. شوف احمد فتوح لما نزل النهارده الجبهه الشمال بقت جبهه ناريه، عايزين بقى الجبهه اليمين كده برضو حد يعمل جبهه مع زيزو والدنيا تتغير خالص في الجبهه اليمين. محتاجين حد مكان المسلوسي، او حد يعني يوجه المسلوسي، بس المسلوسي بقاله فتره معانا وهو نفس اداؤه. فانا شايف ان هو ده مستواه، لو موافقين على كده انتوا حرين، انا مش معجب بمستواه ده، ومش مقتنع بمستوى المسلوسي. بالنسبه لنص الملعب، رؤى ودونجا وسيف جعفر. سيف جعفر لبسته حلوه بس هو مش دفاعي قوي، لكن يعرف يوجه اللعيبه ويعرف يحرك الملعب. محتاج 2 دفاع في وسط الملعب حلوين، دونجا يعني ورؤى محتاجين يرجعوا ويتقدموا. انا حاسس انهم بيرجعوا ما بيتقدموش. لازم ترجع وتتقدم، وفي وقت لازم تشوط، وفي وقت لازم تحرك الكرة على الجنبين. لازم يعني دونجا بلاش الاستعراض، العب للفريق يا دونجا. الماتش النهارده برضو زيزو المستوى العادي بتاعه، مش هقول ان هو وحش، مش هقول ان هو حلو، المستوى العادي بتاعه بيلعب وبيرفع وبيباصي وبيشوط. من الصفقات برضو اللي انا فارقه معانا في الزمالك بالحاج. انا شايف ان بالحاج من احسن الناس اللي جت الزمالك، وهيبقى ليه مستقبل كبير، بس سيبه في الملعب، حطه اساسي، انزل بيه من الاول، اديله فرصته، هيبقى حاجه كويسه بالحاج. شايف ان الصفقات النهارده غيرت شكل الهجوم بتاع الزمالك، شكل الهجومي بتاع الزمالك اتغير بعد نزول الصفقات بالحاج ومنسي. فيا ريت نبدا بيها بعد كده، ونديها فرصه اكبر من كده، ونديها وقت اكتر من كده عشان تحس بيها. النهارده الزمالك ما كانش وحش، بس محتاج يبقى قدام المرمى يبقى في تركيز اكتر من اللعيبه، من زيزو، من سيف جزيري. محتاج نص الملعب يبقى في شويطه يشوطوا من بره، لازم يبقى في تنوع في الهجمات من النص، من اليمين، من الشمال، ما نبقاش حافظين لازم الكره تتلعب يمين وتترفع او من الشمال وتترفع، لا، لازم يبقى في تنوع في الهجمات. لما بتعمل تنوع في الهجمات يبقى الفريق اللي قصادك مش عارف انت هتهاجم منين. لكن لما تبقى انت محفوظ ان انت هتلعب الكره يمين وهتترفع، خلاص هيحط لك لاعب عند زيزو، مش هتلاقي حد يرفع، خلاص الزمالك اتقفل. عشان كده بقول لازم تنوع في الهجمات. انا شايف ان السيزون ده او الموسم ده هو مش احسن مواسم الزمالك. كل اللي انا طالبه، احنا مش مستنيين منهم حاجه، بس عايزين مستواهم يتحسن ماتش ورا ماتش يتحسن وياخدوا ثقه. ما تستناش من الموسم ده لا دوري ولا افريقيا، احنا طالبين المستوى يتحسن، الاداء يتحسن، التشكيل الهجومي يتحسن، الناحيه الدفاعيه تتحسن، وسط الملعب يدافع، ونص الملعب يهاجم، يبقى في تنوع في الهجمات، يبقى في شكل للزمالك في الملعب. ان شاء الله اللي جاي احسن، واتمنى الخير دايما للزمالك.